بها نقرأ ونكتب ونتعلم ونفهم المعاني من كلامه. العربية ليس مجرد الكلمات بل تاريخ عظيم، حضارة قديمة وهوية نعتز بها في كل مكان وزمان. هي لغة الشعر والبيان، فيها الإحساس الأمان، وفيها نحفظ عن تراث الأجداد وننقله للأحفاد. تؤدي اللغة العربية من أغنى لغات في العالم في مفرداتها وأساليبها وقدرتها على التعبير عن أدق المعاني بأجمل الألفاظ. هي لغة كثير في رسم من الدول، وهي درس يسيرنا بتاريخنا وسلاح يحفظ هويتنا من الغياب. تؤدي اللغة العربية من أغنى اللغات في العالم، إذ تحمل تراثا لغويا ثقافيا يمتد لقرون طويلة، وهي درس يسيرنا بتاريخنا وسلاح يحفظ هويتنا من الغياب. إذا حفظنا عليها وطورناها ومع التطورات عصيراها برزت تساؤلات حول قدرة اللغة العربية على مواكبة حداثة التكنولوجيا في وقت حاضر. التكنولوجيا بدور أسباب أداة مساعدة في تعزيز العربية من خلال تطبيقات الترجمة وبرامج معالجة النصوص ومواقع تعليم اللغة، كما أن هناك الذكاء الصناعي يعزز فرص عليه تطوير متقدمة لفهم اللغة العربية وتحليلها. في الختام يمكن قول إن اللغة العربية على تكيف مع تطلبات العصر، ولكنها تحتاج إلى جهود مستمرة من الحكومات والمدارس والأفراد. تساعد التكنولوجيا على دعم اللغة من خلال ترجمة وتعليم البعد، التطبيقات التي تساعد الناس على قراءة وكتابة بشكل صحيح، كما أن هناك مبادرات كثيرة لتقوى المحتوى العربي على الإنترنت ونشر كتب مقالات اللغة العربية وتشجيع الناس على استخدامها في حياتهم اليومية. تؤدي اللغة العربية يمكن أن تواكب العصر، ولكنها تحتاج إلى دعم من الجميع، الحكومات، المدارس، الإعلام والأفراد. في النهاية تؤدي اللغة العربية ليست فقط وسيلة للكلام، بل هي جزء هويتنا وثقافتنا. إذا حفظنا عليها وطورناها ستبقى قوية في هذا الزمن وفي المستقبل أيضا. أختتم كلامي بهذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.